لصديقي منذر من عام ينجم الانسان يحب يتعلم ال design؟ design حتى من à partir من 3 4. 3 4، معناها ال lycéen ولا في l'école primaire يتعلم ال design. طبعا bien sûr، حتى قبل déjà هو يبدا يخدم بالباستيل ولا بالصلصال ولا هذاك déjà design. وقتاش ينجم يولي مس Photoshop، Illustrator وحاجات هذيك؟ ينجم 4 سنين ينجم، اما ما راهوش avancé، ينجم يصور، يخربش، هذا هو. معناها اللي في l'école primaire وفي ال lycée لازم يبداو من، est-ce que ثم avantage كي تعلم ال design على بكري؟ bien sûr، avantage كبير، خاطر ال design هو ال base بتاع كل شيء. بعد يصلح له في ال ce qui بتاعه، خاطر هو ال design ينجم يصلح له في القراية نتاعو. كانت هذه معلومة مع الاستاذ بن. مرحبا. تروح توا؟ اي، مروح.